Bonsoir عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بجميع. حاجة نقول لكم صحة رمضانكم وصحة فطوركم. هاد الخطرة جبنا لكم حاجة شابه، les modèles تاع فارزاتشي اللي راهم دايرين ضجه، حاجة شابه ماشي locale تاع l'importation. شوفوا معايا les détails تاوعه، فيه sept تاع les motifs شيرات. شوفوا لي غاية الموديل تاع البدعيه، شوفوا لي الظهر تاعه كي يجي داير. Les couleurs disponibles فيه شيرات، فيه ال vert اللي لبستها، فيها ال bleu، وريهم les détails غاية، فيه même الجيوب هنايا، حاجة شابه تاع l'importation، وفيه ال vert وفيه ال noir. Les tailles disponibles فيه من 40 حتى 46. درناها لكم 350 شيرات، maximum de partage. شوفوا معايا les détails تاع ال motif الزاوج، حاجة شابه بدعية بلا ما نهضر عليها. شوفوا معايا les détails، نجي هنا ب la ceinture، وهذه la ceinture تنقلع بها ما تخسر لكمش، عاودوا تبلاصوها. حاجة شابه كيما قلت لكم، فيها ثاني les poches. Les couleurs disponibles فيها، شوفوا les noirs تاعها شيرات، maximum de partage و commentaires، راكم سامحين فينا. شوفوا ال orange تاعها، حاجة شابه تاع l'importation كيما قلت لكم، فيها ال vert d'eau تاني. Les tailles disponibles من 40 حتى 46، prix 350، toujours 350. مرحبا بكم. شوفوا لي هذا الموديل كي داير، هذا موديل تحفة شيرات. شوفوا les détails تاوعه، كل اللي عجبها كاش موديل دير la capture خواتاتي. شوفوا لي les détails تاعه هنايا، toujours تاني ب les poches شيرات، حاجة تاع l'importation. Les couleurs disponibles فيها ال vert، فيها ال rose وفيها ال orange. Les tailles من 40 حتى 46، prix toujours 350 mille. شوفوا لي هذا ال motif الرابع الشيرات، انا مقلش لكم هذه الخطرة. شوفوا لي هنايا التعمار تاعه، حاجة شابه، les poches toujours ب les poches. شوفوا معايا من تحت كيجي مخدوم. Les couleurs disponibles فيه ال orange اللي لبستها، فيه ال bleu، فيه هذا البيج وفيه ال vert. Les tailles toujours من 40 حتى 46 شيرات، maximum de partage، le prix toujours 350. مرحبا بكم. شوفوا لي هذا ال motif تاع ال LV تاعه، حاجة شابه ما دايراش. انا ندير لكم prix raisonnable شيرات، غير مبغاش تشري. شوفوا les détails تاعه، toujours ب les poches. كاين سبعة تاع les motifs ولا plus، ما غاديش نقدر نلبسهم لكم كاع، غادي نوريكم les motifs. اللي عجبها كاش motif دير لها capture. هذا ال bleu piscine تاع ال LV راني لبساته. شوفوا les motifs تاع طاوس، وريهم les détails تاعه غاية. اللي عجبها كاش motif دير لها capture خواتاتي، toujours les poches تاعه. كاين ثاني هذا تاع فيرزاتشي، شوفوا les détails تاعه، فيه ال jaune وفيه ال gris. شوفوا les motifs واحد اخر ثاني هذا، وريهم les détails غاية من بعيد. Les couleurs لي فيه ال orange وال bleu ثاني، toujours ب les poches تاعه هنايا. Les tailles من 40 حتى 46، prix toujours 350. ها هو ال vert تاعه، حاجة شابه تاع l'importation شيرات، maximum de partage. وها هو ال bleu تاعه. مرحبا بكم. وكاين الموديل ثاني هذا تاع LV، ماشي كيما اللي لابساتها انا. شوفوا لي les détails تاعه، فيه ال noir بال orange وفيه ال noir بال jaune. Les tailles disponibles من 40 حتى 46. شوفوا لي هذا الموديل بدعية تاع اريال، شوفوا لي الرشم تاعها هنايا عند الزدر الشيرات، les manches تاعها شابين، tissu بلا ما نهضر عليه. Les couleurs disponibles فيها، شوفوا لي هذا ال rose، couleur vraiment شابه، راها tendance هذه la couleur. فيها ال bleu ثاني، la couleur vraiment شابه وحاجه شابه، tissu بلا ما نهضر عليه. شوفوا لي هذا ال vert، فيها plusieurs couleurs، ما غاديش نقدر نوريهم لكم كاع الشيرات. مرحبا بكم عندنا، le prix درناها لكم 250. هذا ال motif اللي راني لابساته فيه بدعية وفيه جبلية، دوك نوريكم الجبلية تاعه. شوفوا les détails تاع ال motif الزاوج يتبدل على ال motif التالي الاول، غير ال tissu اللي جاي arrière. ال motif هنا في الصدر يتبدل، حاجة شابه بزاف، ال motif تاعه شباب. شوفوا les détails تاعه كي دايرين، حاجة شابه تجي محلولة هنايا، tissu بلا ما نهضر عليه، غيهضر وحده على روحه. Les couleurs فيه هادي، فيه ال bleu gauloise، فيه ال rose راني لابسه la tendance، فيه ال grenat بال marron وال bleu، وهنا ال motif يتبدل la couleur تاعه في الصدر. شوفوا لي هذا ال vert بال marron، هذا فيه ثاني beige بال grenat، فيه plusieurs couleurs شيرات. ال prix toujours 250 mille. مرحبا بكم. وفيه هذا ال vert pistache، اللي عجبها كاش motif دير له capture. شوفوا لي هذا الموديل تاع الجبلية الشيرات كي داير، حاجة ما دايراش vraiment شابه. شوفوا لي les détails تاعها، les manches تاعها كيجو. هنا يجي غير بال brodé، حاجة simple. هذا ال modèle déjà دخلنا لكم منه في السيروم، هاد الخضرة دخلنا لكم منه في الجوهره، يجي محلول في les côtés. les couleurs فيه vrai شابين، orange déjà راه tendance. شوفوا لي ال noir، هذه couleur بلا ما نهضروا عليها، حاجة شابه. شوفوا لي ال vert d'eau تاعه، حاجة شابه. ها وين ملبوس، فيه ال bleu nuit، فيه les couleurs غير شابين ولا tendance، فيه ال rose. شوفوا لي هذه la couleur كي دايرة، شابه بزاف. ال vert فيه ال grenat، وفيه اللي يبغوها بزاف ال vert pistache. هكا كيما قلت لكم ثاني زاد دخلنا لكم هذا ال motif الاول تاع السيروم، واللي راني لابسته دروك تاع الجوهر. شوفوا لي هاد البدئيه صاتها كي دايرة الشيرات، حاجة شابه ولا اروع. شوفوا لي les détails تاعها، ترده غير وحدها باردة فرفوش. اللي تبغي حاجة خفيفة وبارده للعيد راها عندنا. les couleurs اللي فيها قد ما نوريكم les couleurs. هذا ال motif الزاوج وهذا ال motif اللي لابسته انا الاول، شوفوا غاية، هذا ال motif الاول وهذا اللي لابسته انا تاع الدولارات، motif الزاوج. اللي عجبها كاش موديل خواتاتي دير la capture. les couleurs اللي فيها قد ما نوري لكم غادي تبحال لكم في les couleurs. شوفوا لي الموف تاعها، ال vert، le bleu، يا هضره، هذا ال rose، هذا فيه كاع les couleurs. وهنايا بال marron، شوفوا لي هاد la couleur تاع الصيف، فيه les couleurs بزاف imprimé. قد ما نوري لكم غادي تبحال لكم في les couleurs. شوفوا لي هادي وهادي ال vert. les tailles toujours standard، حاجة شابه، ال prix raisonnable درناها لكم 250 mille شيرات. نعاود نذكركم maximum de partage، واللي عجبها كاش موديل خواتاتي دير la capture. مرحبا بكم. شوفوا معايا هذا الموديل تاع الجبليه، tissu تاعه في الكريب. شوفوا les détails تاعه هنايا بالجيلاتين، هنا بالفلوشه. شوفوا هنايا les détails هنا كاع بالجيلاتين، حاجة شابه، محلولة في les deux côtés الشيرات. les couleurs disponibles فيها ال gris، فيها marron chocolat، فيها البيج، فيها الموف، وفيها ال rose. درناها لكم الشيرات 220. مرحبا بكم. شوفوا لي هذا الموديل تاع الجبليه، هذا الموديل déjà خدمناه في القطيفه. يجي هنايا، شوفوا les motifs تاعه، يجوا trois quarts الاخر، يجي محلول في les deux côtés. هذا خاطر خدمناها لكم في البرادا، حاجة شابه، prix raisonnable الشيرات. فيها الموف، فيها ال rose اللي لبستها، فيها ال gris، فيها ال marron، وفيها ال vert ولا. درناها لكم 220 mille شيرات. مرحبا بكم. شوفوا لي هذه البدعيه، حاجة simple تاع وحده عزبه. شوفوا لي ال motif تاعها هنايا، تجي simple. les couleurs disponibles فيها الشيرات، فيها ال bleu gauloise، ال vert روتانا، تجي هنا في ال collet، فيها ال rose تاعها fuchsia، couleur vrai شابه، فيها ال grenat، فيها ال noir، فيها كاع les couleurs الشيرات، فيها الموطارد، فيها le bleu ciel، فيها ال orange، فيها ال bleu nuit وال rose، فيها ال rose وفيها ال bleu nuit. درناها لكم الشيرات 220، les tailles standard. مرحبا بكم. شوفوا معايا هذا ال motif، هذا ال motif الكبارات، les clients fidèles تاع على بالهم تكون سمحتوا فينا جبتوا غير الصغارات. دخلنا لكم ثاني بدعية شابه فيها 5 motifs يثبتلوا هنا القيد تاعهم في الصدر. شوفوا لي جو 3 كار، حاجة شابه، tissu تاعها ما نهضرش ما يشربش كاع. هذا ال motif الاول اللي لابسته فيه الموف، فيه ال bleu، وفيه شحال من couleur. ما غاديش نوريكم كاع les couleurs بنختصر لكم الفيديو. شوفوا معايا ال motif الزاوج يتبدل هنا لقيت تاعه في الصدر ثاني محلول في les deux côtés، في plusieurs couleurs، les tailles من M حتى 2 XL. ها هو les couleurs الزوجة تاعه. ال motif الثالث ها هو، شوفوا les détails تاعه ثاني يجي مبدل على الاخر في الرشيمه تاع الصدر، ثاني فيه كاع les couleurs، les tailles من M حتى 2 XL. وشوفوا لي ال motif الرابع ثاني يجي مبدل هنايا قيد تاعه في الصدر، les tailles disponibles فيه من M حتى 2 XL، les couleurs لي فيه كاع les couleurs. مرحبا بكم. les prix تاع الشيرات ما درنا لكم لا 200 mille لا 250، درناها لكم 190 الف. واه 190 الف تشيتي بدعية شابه لامك. قولوا بوتيك اليوم ما راش مقلشكم، جبت لكم قفطان simple. شوفوا معايا les détails تاعه، prix ما دايرش، ما غاديش تامنوا عقولاتكم. شوفوا avec la ceinture bien sûr، les couleurs disponibles فيه نقول لكم prix مع التالي. فيه ال vert، فيه الموف، فيه شحال من motif، فيه 3 motifs ولا motif تاع الزوج في ال jaune، في ال orange، في ال grenat، فيه كاع les couleurs وكاع les tailles، في الموطارد، في ال mauve clair. وفي ال cassis وفيه ال vert وال bleu nuit اللي راني لابساته. درناها لكم بوتيك ديور، دايرها لكم 150 mille، 150 mille، وانت شريتي قفطان شباب تعيدي بيه. شوفوا معايا les détails تاعه، les manches تاعه 3 كار. شيرات، نعاود نذكركم بال prix 150 mille. شيرات، maximum de partage، درناها لكم 150، فيه كاع les couleurs وكاع les tailles. مرحبا بكم. نعاود نذكركم خواتاتي، premier magasin تاعنا حي صباح طريق الطرام، deuxième magasin حي سلام الدورة تاع وايكي. غادي نحلو من 11 تاع الصباح حتى ل 6 تاع العشيه، ومن الليل مور صلاة العشاء من 9 حتى لي روحوا لديارنا. نعاود نزيد لكم حاجه، نهار الجمعة نحلوا مور صلاة الجمعه. اللي باغا تدي قفاطين محلولين، نحلوا مور صلاة الجمعه. مرحبا بكم وصحة فطوركم.